يسوق ولا ما يطيح، واللي قال لك السوق يطيح يا خويا عن قريب نتلاقاو. انا لهنايا طيحش والله ما يطيح السوق إيه. وري لي انا ورا اللي يقول السوق يطيح ها. فوق المية. فوق المية إيه. فوق المية خردة ايه قولها. لا لا، ما فوق نقولش المية. خرده، لا لا خويا. إيه، راهي دراهم هذه، فوق ما نقولش المية. خرده انا. انا كي نزيد بها عام ونخلي فيها 20 مليون وداخله ولا 30 بحار عليها. فوق المية ديما نبيعها تحت المية، انا ما نقدرش نبيعها تحت المية. 81 واش من السوق؟ ما كان والو، ما كاش كاع السوق تاع اليوم. السوق راه حابس للطرف كاع، السومه ما كاش اللي راه يساوم كاع. عندي fourgon 2014 كونو شحال ماشي؟ فيها موتور جديد وقرعه غاز 2023. شحال ماشي؟ ماشية 350، 2014. قام يقول واحد السيد قال لك 81، عطاه 81. اني خارج direct ما كاش. باينة باللي قليله بزاف كاع، دراهمي فوق المية، عندها شهر ونص من اللي مشريه ونقلع، باينة باللي نقلع مقلبها، باينة باللي ايه دراهمي 80. هاو شنو كاع شريتها خوافه كاع الناس قاعد تشري وخلاص، السومك الارض، ما كاش سوق، ما كاش سوق. واش ها ماشي طاح، ماشي طاح، مبلوكي. انا دوك يعطوني 80 نبيعها ب 80، انا ب 100 وما نبيعهاش، نبيعها نعطيني البديل. راهي عباك شحال راهي دير la maison؟ هي فوق ال 230 مليون، بتجيب واحدة جديدة فوق ال 230 280. نخلي هذه انا نخدم بها تاع خدمة شابه ما خصها والو، فيها موتور جديد قرعه غاز وراني ندور بها. انا كي نزيد بها عام ونخلي فيها 20 مليون وداخله ولا 30 بحار عليها. فوق المية ديما نبيعها تحت المية، انا ما نقدرش نبيعها تحت المية، ما عنديش البديل، ما تقدرش، هذيك هي، ما نبيعهاش انا تحت المية هذه، ما كاش حل، ما نبيعهاش انا تحت المية. انا هذه انا كيف 81 مليون واش بك؟ شحال راح تشري لك 81 مليون؟ تشري لك والو. 100 باينة باللي ما يطيحش، والسوق باين باللي ما يطيحش، ما طاحش السوق وما كاش كيف يطيح كاع. اي ما يطيحش والله ما يطيح السوق إيه. وري لي انا ورا اللي يقول السوق يطيح، وري لك شي واحد شراي اطوز الله هنايا فيها côté صبيغه منا ما عطي له 102 يا خويا. وشو كيش دايرة ال couleur برك، couleur كي دايرة يا خويا، couleur هذه ما كاش منها كاع. والسيد خونا واحد راح la maison تاع الشيري هذيك، قالوا له كاينه la couleur ال grenat، هذه ال grenat هذه وين يديها؟ كاينه غير ال grenat، تزيد تقلش عليه بدراهم يخلص 200 مليون وتعطي له ال couleur اللي يحبوا. انت مسخر بينا، grenat يا خويا. حاجة grenat تفرح بها نسيبتك، دايرينها باش تفرح بها نسيبتك. تي عندك هاي في شحال عطاو لك هذا؟ عطاو 80 مليون. 80 بيع، شو تستنى؟ ايه. ايه بيع. علاه كاين هراب راهي طايش بيرتوتا راهي وين تروح؟ هراب كاين، matériel كاين، واش نزيد؟ بيعها ب 80 مليون. إيه. واش تزيد؟ نزيد قريب 200 مليون باش نعاود نجيب واحدة نجيب. وتركب جديد. لا لا، ما نركبش جديد، نقعد في هذه، انا ما نركبش جديد. ما يجوش. زيد شكاره دراهم باش نركب في شنويه، من شنويه لشنويه انا. معليش، بصح تركب حاجة جديدة كيما واش هذه. جديدة؟ 2018 ماشي كيما هذه. واش مش جديد؟ هذه راه فيها موتور جديد وقرعه غاز جديدة 2023، واش كاين بيناتهم؟ زيد نغلف la salon بزوج ملايين راني راكب جديد. لا لا. شاخص. انا واحد الناس كون جات ماشي رزقيه، 80 85 راك bien، كي تنحي 10 وتبيع تجيب حاجة جديدة. حنا نركبوا في جديد. واش راك طالب فيها؟ كيفاش عرفت؟ فوق المية، تحت المية والله ما تركب فيها. ها والله. هذا ماهوش مريقل. تحت المية والله ما تركب فيها، دراهمي ولا راني عارف شحال شريت. على بالي، بصح دراهم ما تعوش عليهم، دوكا راه داخل جديد خويا، انا كيما وري لي جديد يا خويا، جديد. هذا ماشي كيف كيف. ورا جديد. يا كاين جديد كاين. ورا جديد. كاين، انت كي تحي ديك خمسة ولا 10 تشري حاجة جديدة. تشري حاجة جديدة. ايه. يا ودي انت ماكش لهنا كاع، ما تقهويتش كاع يا خويا. تشري حاجة جديدة راهي دير 200 و 200 فايت 230، شحال تزيد؟ شحال يدير؟ 160. شي 160. ماشي. هذه دير 160. ايه 160. هذه دير 160 هذه. ما ديرش هذه، ما دير 80 70 75. وتكومباري الشيري بهذه، تكومباري الشيري بهذه. انا ما كومباري، واش الشيري كيف كيف. ال grenat والله ما يطيحها كاع. واه غير خلعوكم بال grenat، grenat ما كان والو. عن تجربه خويا، راني كاسب بالشيري وكاسب ال grenat، عن تجربه ال grenat ما كاش اللي يطيحه، ما تقوليش كاع شيري ما كاش كاع. هذه فوق ال 100. ها. فوق ال 100. فوق ال 100 ايه، فوق ال 100 خرده ايه قولها. لا لا، ما فوق نقولش المية. خرده، لا لا خويا. إيه، راهي دراهم هذه، فوق ما نقولش المية. خرده، انا نهضروا الصح. ايه فوق عمي المية. تشري حاجة جديدة خير ولا تشري grenat كيما ولا هذا معدل ال moteur suspension مانيش واللي عارف. طالي. سلام التام، نقطة ورجعنا للسطر. اللي عمي طالي 80 مليون عنده وحده، قال لي عطاو لي 130 مليون. والله ما كان différence بيناتهم، ما يطيحش. طيح يطيح، طاح يا. يا والله طايح. ما يطيح. تحب ولا تكره طايح، والله غير طايح، والله غير طايح. راكم من 2019 يطيح يطيح، عندكم 6 سنين ولا 5 سنين ومازال ما طاح. وين راسه؟ طايح. وري لي سوق. هو طايح طايح. وري لي سوق. طايح ها. يا والله ما يطيح. اروح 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 اروح. يا والسوق ما يطيحش. لا ترى صح. دوكا وحده كيما هذه كي وحده جديدة ونزيد نزيد 40 ولا 60، نقول لك 100، نقول 100. جديدة شحال 160 نجيبها. شحال دير هذه؟ 160. يا ودي ما استقهويتش الصباح. هذه راه دير 230 مليون، بغيت 230، 230 هذه. يا هذه ماشي كاميوتيه، فاهم؟ بالك تا وقال راك ماك عارف لا ديا، ماكش عارف. ما يطيحش ما يطيحش ما يطيحش، ما كاش كيف يطيح السوق، والله ما يطيح. واللي قال لك السوق يطيح يا خويا عن قريب نتلاقاو انا لهنايا.